هلا السومة، هاي هلا والله. من كلمتيني وانا للحين قاعد افكر بالحلقة، شيء مو طبيعي والله، صدق صدق شيء مو طبيعي. مشكلة الأغنية ما في موسيقى، حاط موسيقى وانا طلع مو قاعد يطلع. هلو حط موسيقى طلع بدون موسيقى. توني استوعب. عدى لاق من صدقك؟ حيل حيل لاق، صدمة صدمة مش غشمرة. سيمبا سيمبا سيمبا. يلا الحين احطها. هاي سارونة، ويلكم ويلكم ويلكم. سيمبا سيمبا عند التل بين قطعان الضباع. اوف حده. هل شاهدتم ذئبا في البراري يأكل أخاه؟ بعد شبدي والله سارونة، ثانك يو. بعد شبدي والله. هلو هلو بودكاست. في اي بيز موجودين. اوه فلافي فلافي، هلا هلا، ويلكم فلافي. قاعدين نبكي مع الاغنيه. سارونا انت تشوفين ون بيس ولا ما تشوفين؟ انت ما تشوفين صح؟ والله نسيتها. The music is high. احلى قصة صراحة. احلى قصة الصراحة. 涙をした。هذه اول صفحة في ون بيس، もしも世界 اول صفحة. 変わるのなら何も知らない شيء مو طبيعي. 私に連れていて思い出が色あせないように連れてい عليكم السلام، هلا الحمد، てください هلا هلا الحمد، 追いつかない ويلكم الحمد، ولشمو ولشمو، هلا والله، شلونك شخبارك يا صديقي؟ ليش؟ يمكن انا موت. عسى دوم يا رب، عسى دوم دوم يا رب. انا عندي هذه بعد حلوة اللي احبها، هذه 4 لا 3. والله الحمد لله تمام تمام التمام، الحمد لله يا صديقي، ماشي الحال. انت شلونك؟ شخبارك؟ شلون ال stream؟ شلون اليوتيوب؟ شلون اوضاعك؟ كل شيء. شلون النينتندو وياك؟ قاعد تلعب شيء نينتندو ولا قاطع؟ الحمد لله الحمد لله، عسى دوم يا رب، وان شاء الله تصير احسن واحسن يا رب باذن الله. اي والله يا سون. والله فكرة حلوة، الحمد، فكرة وايد حلوة. دام انت وايد تقعد يعني بال stream ودائما بغرفتك، ف it's a good investment. شيء حلو ان الواحد يطور مكانه دام انه هو يعني وايد يقعد، يعني ما في شيء ثاني، فبالعكس انصحك الصراحة. الانمي مو حلو ها؟ ルフィルフィルフィルフィルフィルフィルフィルフィさん。 يا سومو، انه الطغيان يا سومو. من صدق؟ فاذا احتاج مساعدة الحمن قول لي ها. If you need help, let me know. ما مريت مكاني انت اصلا، ما جيتني، ما زرتني. حبيبي والله، يلا يلا زين. الإضاءة ضرورية الصراحة، الإضاءة شيء وايد ضروري. حيل مو شوية. إن شاء الله بإذن الله، بإذن الله. اي شيء مو طبيعي والله. ون بيس شيء مو طبيعي. عاد اكثر شخص كلمني اني العب وياك العاب وايد مع بعض بالصيف. اوف صدق؟ منو؟ يقولون لك العب معاي انا؟ غريبة. يلا ما عندي مانع انا، بس ترى خواف انا من الحين اقول لك. انا من الحين اقول لك خواف. انا قاعد فيها صراحة من الالعاب. تعبت نفسيا من الرعب والله. والله تخيل العب طفيت ال stream من التعب، احس قلبي قاعد ينفجر من مكانه، تعبت. مشكلة يدشون يكلمونا لعبوا رعب لعبوا رعب، يضحكون علينا بس ما يدرون احنا قاعد نموت من داخل. والله شيء مو طبيعي. بس فوقه ما عندي مانع، فوقه فوقه ان شاء الله. والله صدق فوقه يغير. اصلا يبي له ماريو كارت، يبي له يعني حتى ماريو كارت والله صدق يبي له. اوب حيل. انا اصلا برجع العب هذا شو اسمه؟ Animal Crossing. بعض المرات ابي شيء اسوي stream و chilling بس شي وناسه، العب Animal Crossing. اليوم لعبت شوي، عم افكر من احلى ال openings عندي اللي هي هذه واحدة منهم. 今すぐにもっと Hands up そう夢歌ってずっと Stand up 折れない旗掲げ何度だって壁を越えたんだと اصلا من الحلقة ون بيس ودي ارجع ارسم Hands up لهالدرجة، ودي ارجع ارسم. حيل تحمس حق رجعتي حق الرسم. もう少し進んだら答えにたどり着けるだろう信じ続け突き進んできた新しい世界そうさ僕らの夢のかけら一つになった揺るがない絆をつなぎ眩しい未来へ今すぐにもっと Hands up そう夢歌ってずっと Stand up 折れない旗掲げ何度だって ما ادري شنو راح يصير بالحلقات الجاية. もっと Look up そう胸を張ってずっと Stand up 波を飛び越えて願いをそっと一つなぎにして未来へとさ行こう寄せては返す涙に浮かんでゆく出会い別れそしてまたこの旗の下で طلع فرانكي شايف روجر. اوه هذه لقطة بنت كلب. شنو هذا؟ ويا اودن. この手に握りしめていくんだ今すぐにもっと Hands up そう夢歌ってずっと اطلق من يسوي الجزيرة. اي والله الصوم، اي والله يا الصوم 越えたんだ止まらずにさ صدق. もっと Look up そう胸を張ってずっと Stand up 波を ايه اوف 願いを بيدرو بعد صح. つなぎにして未来へとさ行こう Hands up واو هذه الاغنية كنت وايد وايد احبها. وين هذيك بعد 18 مو ending OP 18 كنا 19 18 لا 19. لا 21. ايوه لا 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 20 20 20. سنتر 20. اوف. 君への想いが高鳴って限りなき力生まれる求めるならば بيج مام، بيج مام. 絆積み重ね We are home. تحمس حدي. 本気で心ぶつけ合ったよ。 اي يا ون بيس، اي والله ون بيس. 笑い転げて涙乾かした切なさ。 ودي ارد اقرا المانجا كلها، امشي من اول شي، امشي اشوف، اقرا شوي شوي، اشوف اسرار شيء طافني. はためいてるよ高く高 ضيقت خلق. く Why 探すことを諦めたの Why 一人戦い続けるのねえどんな未来覚悟したの夢はもう手にしたの君への想いが高鳴って限りなき ولا بيدرو هني. 求めるならばどこまでも ايه، وهذا اللي يضيق الخلق، ما تدري انت من يخلص، ما تدري يخلص. 世界の果てに صدق. 君と目指したい場所がある進みゆく頃なら اي والله صدق. 昔もう決めていた。 لا، قصة بنت كلب الصراحة. ما ادري هالمخ. 僕は君を求めているから光差し込む朝を信じていよう。 سارونا موجودة. Where are you? ما ادري ايش راح يصير بعدين. والله صدق ما ادري شو راح يصير بعدين. 君と帰るべき場所がある僕たちは永遠に遠い شوف. آه 昔決めていた。 شوف ون بيس. يمشي مغرورا بأداء سيمبا. شوف، اول شيء خل اقول لك، قبل لا اقول لك ايش كثر يبي له، ترى يسوى، يسوى. اخوي خلصه بكورونا، اخوي بلش شافه فهد خلصه بكورونا. يعني على حسب، الحين هو واصل حلقة 906 ون بيس. اوه اوكي. よほほほほ楽 الحين اقول لك الحموم وينها؟ غريبة، وينها؟ Ending. شو رقمها هذيك؟ Ending 7؟ انا كتبتنا كمان، ما ادري شنو ليش. ويلكم باك. قاعد اقول وينك؟ هذه. غريبة اسم وينها؟ هذه؟ لا، وينها؟ ليش مو موجودة؟ هي اي ending اسم؟ ادري. قل لي كيف ومتى أتيت، جئت ولم أجدك في البيت. قل لي كيف ومتى أتيت، جئت ولم أجدك في البيت. بحثت طويلا ظننتك بسبب رحلت اختفيت. بحثت طويلا وناديت، ظننتك بسبب رحلت اختفيت. لن أبحث عنك بعد الآن سنوبي، لن أبحث عنك بعد الآن سنوبي. لا مو هذا. سنوبي قل لي سنوبي، سنوبي قل لي سنوبي. أنت مخطئ، أخطأ وجميل لو أنت. غريبة، ما مو طالعة لي اسمها. شنو شايلينها ولا شنو؟ بحثت طويلا وناديت، ظننتك بسبب رحلت اختفيت. لن أبحث عنك بعد الآن سنوبي، لن أبحث عنك بعد الآن سنوبي. مغامرات سونيك. ومحصلة ايه. الحمد موجود؟ خل اجاوب عليك، انا كنت بحط اغنية بعدين اكمل، بس موجود؟ خل اقول لك. مغامرات كفو. شو اسمه؟ خلينا نقول واسع الخيال، هيا فلنلقيها صورته في البال. مغامرات سونيك، مغامرات قنفور، مغامرات سونيك، مغامرات قنفور. مهما تفوقت الآلات يبقى العقل هو الأقدر. سخر علمك للخيرات وابعد عن طرقات الشر. علم الشرير علم مجنون، يكره الجمال بالشر مفتون، يكره الجمال بالشر مفتون. علم الشرير علم مجنون. مهما تفوقت الآلات يبقى العقل هو الأقدر. سخر علمك للخيرات وابعد عن طرقات الشر. مغامرات قنفور. احذر ميغالو يا سوسان، احذر ميغالو يا سوسان، احذر ميغالو. والله صراحة ما ادري، قاعد احاول احسبها بالآلة حاسبة. احذر ميغالو focus. يا سوسان، قاعد احاول احسبها يا سوسان، قاعد احاول احسب لك اياها الحمن شو اسمه بالآلة حاسبة، وايد يعني مو مبين وياي، عرفت؟ ما ابي احبطك، بس ترى تقدر. يعني انا قلت لك شيء مفيد الحين، تقدر. انت شوفها على الراحة. شوفها على الراحة صدقني. راحت خالصة وانت تضحك الحلقات، انت بس تدش حلقة 20 راح تشوف نفسك خلاص. راح تشوف نفسك ابي اشوف. والحلو بون بيس ما راح تموت، لان الون بيس فيه اكثر من aspect، عرفت؟ 3 شهور شوفها تقول لك 3 اشهر، تقدر ب3 اشهر يعني يعني اذا كل يوم تشوف لك 10 حلقات، انت لما تقول 10 حلقات يعني باليوم 3 ساعات. ايه يعني باليوم 3 ساعات. يعني 10 ضرب 30، 10 ضرب 30 300، بس انت بالشهر تشوف 300 يعني ب3 اشهر. صدق. وصدقني انت راح تشوف يعني لما توصل كل ما تزيد كل ما تزيد راح يصير لك hook. طريقنا طويلة لكن فراح يصير فيك خلاص اكمل. بس ما اصلا ما راح تقدر تنام، ما راح تقدر تنام. بعض المرات ما تقدر تنام، يصير فيك خل اشوف الاربع حلقات، الثلاث حلقات. نام، تقعد من النوم تشغل. اي والله صدق، وهذا انت موجود. صدقني صدقني. سارونا شو اسوي؟ قاعد احاول احسب وضيعت. ف انا بلاش خلاص اديها كلها وقف. حتى من صدقك والله صدق تسوى تسوى. انمي رقم واحد. لا شوف، لا تسمع من احد، لا تخلي احد يخرب عليك. اللي يخرب عليك اقطع علاقتك فيه، اللي يخرب عليك اقطع علاقتك فيه، واللي يقول لك لا تشوف ون بيس هم اقطع علاقتك فيه. صدق انت شوف، انت المفروض تخاف من اللي ما ينصحك تشوف ون بيس، المفروض تخاف. هذا ليش ما نصحني بون بيس؟ انت رفيجي صدق؟ بناء بس اقطع علاقتك، وفر مساحه بحياتك، اقطع علاقتك. ما ادري ليه بس اول ما شفتك حسيتك عازف موسيقى، لان الالات موسيقى لاحد الالات الموسيقيه. والله ودي اكون عازف صديقي، كنت اتمنى اني اكون عازف، حاولت ولكن ما يمكن المستقبل. ناوي على بيانو. كان الواحد يقول لك الجنة ما فيها شيء، خلني ساكت، اقطع علاقتك فيه. هذا اللي قاعد يقول لك كذي اقطع علاقتك فيه، اقطع علاقتك. اي احد ما يشوف ون بيس يعني كني قاعد اوصل كلام حق سارونا، اي احد ما يشوف ون بيس اسوم شوفي ساره، ايه خليها تشوف ون بيس. شلون انت ما تشوفين ون بيس سارونا؟ شلون؟ خلاص اسوم ما راح تقضي عليك، ما راح تخليك تشوفين، ما راح تخليك تشوفين ون بيس. صدق صدق الحمل عبالك تغشمر. من السخيف؟ ايه لا تقولين سخيف. How dare you? How dare you? ترى اسومة توها شايفة الحلقة. اي قطعة بس يتلج اسومة، اسومة يتلج. كم اسوم؟ راح تنطقين، راح تنطقين. شيطانة سارونا حلوة. آخ cute. آخ خلاص. بس المهم بعدي بالوجه. والله الحمى نشوف، شوفها ون بيس صدقني ما راح تمل. لحظة في طريقة اني اشبك بالتليفون، لحظة. خل اشوف يصير، لحظة ثواني. ايه وعط الحلقات حقها. انت شوف ون بيس بعدين يصير خير، لانه ما راح تخلص بسرعة. شوف ون بيس. لحظة. والجبان. نسعى للعدل وننشده وتنتصر الأوطان. أجنحة جاندام. ايش؟ أجنحة جاندام. أجنحة جاندام. ولين انا مسوي sign in. نحن الاليون نسعى دوما ان نتعلم كيف الحل يكون. من ينجح سينال علامة ربكان ويطيع الاصحاب كلام ربكان ربكان. نمضي. شوار اكل حمن. اي والله شوار اكل حمن. 3 شهور يعني تخلصه 3 شهور زين. لا لا، يمدي، ايش دعوه؟ يوم ساعة، ساعتين بس باليوم، ساعة الصبح، ساعة العصر، ساعة بالليل. انت كم مرة تصلي باليوم؟ خمس. هذه 3 مرات باليوم، حالها حال 3 مرات. انت لا تحسب، انت شغل متى ما تشوف نفسك قاعد بالغرفة فاضي شغل، شوف حلقتين ثلاث وقف. انا كل هذا قاعد اسويه وانا قاعد اشوف عادي. اصفح عنا إن أخطأنا، نحن الآليون نسعى دوما. صدقني الحمن، believe believe يا الحمن believe. شنو هذا؟ upgrade؟ ما ابي upgrade. مهما طال الزمن مليق مليق. شوف اذا شغلنا وأبعدتنا المسافة. ما هذا المهم، شوفه بالليل، تدش غرفتك تقول الساعة 10 بالليل، شوفه لين تنام، 2 3 4 الفجر نام. قد آن الأوان. يعني هذه كم فيها؟ 6 ساعات. للأمنيات لنعود. انت بلش، راح تشوف نفسك ماشي. ونزرع فيه الأغنيات، هيا. صدقني صدقني الحمن، you will never هذا. دوما قوة بالخير نصنع غدا. you will never. لا يبالي بالمصاعب والأخطاء، أرضنا يا جوهرة في السماء، يا أمنا نادينا وسنلبي النداء، أرضنا يا جوهرة في السماء نادينا. والله انت ما تدرين يا سارونا، بلاش ما تدرين. نادينا وبالأرواح نلبي النداء. اوه جيش. الفارس النبيل يمضي إلى الآفاق في دربه الطويل كي يحضر الترياق. مليق، حاولت اسوي حركة بس ما ضبطت. يمضي إلى الآفاق في دربه الطويل كي يحضر الترياق ليشعل الآمال كالبركان. أراكاي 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 أراكاي. وصج الحمن، لا تقول حق احد انك قاعد تشوف One Piece، لان في ناس نوعية بيقول لك الحمن انت ما شفت شيء طافك، تدري شنو راح يصير بالحلقة الجاية؟ تدري ما ادري شنو؟ تدري انا وين واصل؟ هذا النوعية عاد ما احبها. والله انا شايفه من زمان، انت ما تدري، انت توك تشوفه، وي انت ما تدري، تدري شنو صار هني؟ والله انت ما تدري. يحرقوا. اي يعني قلت لك انت امسك معك مطرقه، اي واحد لا اقطع علاقتك فيه على طول. طين ضد ناس حياتهم بس تخريب، هذول وخر عنهم. رجل. بس يسوى يسوى. يدعى لوبي يتحدى الأشرار. حيل يسوى. ويقين رجل مشهور يدعى لوبي يتحدى الأشرار بعزم ويقين ويمد يديه لكل الناس المظلومين، عسي لوبي. بذكاء يبحث عن حل وجواب. لوبي. يتجاوز الصعاب. عسي لوبي. يتأنى في التفكير ولا يهاب، قول الحقيقة صلب لا يلين، رجل الأسرار. زين، منو افضل شخصية عندك بالانمي انت؟ انا عندي بلاك بيرد، عندي بلاك بيرد ولوفي. يتجاوز الصعاب. أرسل لوبين. يتأنى focus. التفكير ولا يهاب، قول الحقيقة صلب لا يلين. هابي لوبلين. أرسل لوبين. صدقني من لن تندم. سعادة، سعادة للجميع، سعادة. شنو قاعد تفكر؟ لا، لازم تعيشون الجو وانتم تشوفون القصة، لازم تعيشون الجو، لا تشوفونه في عجلة. سعادة للجميع، سعادة، سعادة، سعادة للوطن. ايه. التواضع والغرور، القسوة والحنان، المحبة والنفور، صفة نحملها عبر الزمان. يعني مو وايد ترى. تيتو تيتو. وكل الشرور، الرهبة والأمان، الحياء ورقة الشعور، صفة نحملها عبر الزمان. سعادة، سعادة، سعادة للجميع، سعادة. ما ادري على شنو قاعد يعلق الجهاز، تكفى يعني، لا مشغل لعبة ولا مشغل شغلة. الجميل. اوه، هذا وانت تشوف ناناتسو نو تايزاي. ناناتسو نو تايزاي عجيب. ناناتسو نو تايزاي مع اني ما خلصته بس عجيب. صديقنا عبود، صديقنا عبود، صديقنا الأفضل. لا، شيء قوي، شيء قوي ناناتسو نو تايزاي. خلى ما يحزن، ينجح في العثور على الحل الأمثل، يسهل الأمور بالعمل المتقن، عملي نافع، ذكي مشهور. هيا لنتابع قصة عبود. ما شاء الله يا حليله والله. صديقنا عبود، صديقنا عبود، صديقنا عبود، صديقنا الأفضل، ينشر السرور قلما يحزن، ينجح في العثور على الحل. شوف شوف، من كثر ما احب ون بيس. يسهل الأمور بالعمل المتقن. يا ليلي يا ليلي يا ليلي. You know him by the way. ولد خالتي خلص ون بيس باقي حمان. You know him by the way. I know him. ميمي مينو طش. ايه حياك يا اختي، عزمتك حياك، ليش ما تين؟ بس مو تبوقين فقرات السوم. من زبد الأيام أبقى أمي، أمي، أمي. ايه احلى حلقه. ايه نسيت انا ليش ما قلت شوبر، انا احب شوبر بعد. شوبر من احلى الشخصيات عندي بعد. كلماتها باتت نجواي. ايه العزيمه ما تنرد، no عزيمه يسوي ردي. ترعاه يداك لا تنس أخاك، لو سرقت منا الأيام قلبا معطاء بسام. هذا بعد شوف مسوي هالشخصيه. محمد عبدل، محمد عبدل. اي حد بالله. لا في انميات وايد الحين حمن، بس اللي في بعضهم بيسوون اللي منهم ممكن. وانا بعد مو بس هذا، شوف عندي المانجا، مانجا ون بيس. شوف ايش مثله. لا انا ما اقرا اخر شيء، ما اقرا اخر شيء. ما اقرا اخر شيء. اوبا ديزرتو الساموراي. Welcome welcome welcome. هلا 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 ديزرتو، ديزا ساموراي، حياك. نحن الخير بطبعنا لا نرضى ظلم الضعيف، لا يحيا بيننا It's a date. الشريف بابا رفيق. الله حده صدقك. وعالم الأطفال عالم جميل، عالم الأطفال عالم جميل، بالأخلاق الفاضلة بالمحبة بالأمل، نسمو ننتصر على المصاعب بالعمل، بادروا دوما إلى الاعتذار عن الزلل، لا ترفضوا خجلا ضحكنا قلنا أجل. بالأخلاق الفاضلة بالمحبة بالأمل، نسمو ننتصر على المصاعب بالعمل، بادروا دوما إلى الاعتذار عن الزلل، لا ترفضوا خجلا ضحكنا قلنا أجل. بابا رفيق ذكي نبيل، بابا رفيق ذكي نبيل، هذا ما بيعفسه فشوي شوي قاعد اسوي فيه. جميل، عالم الأطفال عالم جميل. هذا كله spoiler، اقول صعد داري. اعطيك باتمان ولا اعطيك هذيله؟ لا عاد هذيله ارخص، باتمان اغلى، باتمان اغلى. عندي 3 كراتين من هذا، ناطر الرابع ينزل. سجل هدفا، حقق فوزا، ضاعف جهدك في التمرين، لن تحرز اهدافا حلوه الا بالتصميم. اسوما تدري انه ما يغلون عليك يعني، انت تنزلين تاخذين وتمشي، ما يحتاج يقول يعني. اكيد اكيد. ها غديت عليك قبل لا اقرا، غديت عليك قبل لا اقرا. لا من صدقك. لك الغرفة وراعي الغرفة بعد. Live مسجل، live live live. اخ الحين التسجيل على الانستغرام وتفضحيني. اذا اعطاني باتمان. حد من صدقك؟ Did you see the Street Fighter 5 showcase? No. Did just no, not yet. سويت له reminder بس ما شفته. انا دشيت قالوا بعد 24 ساعة بس ما شفته. اذا هذا يمكن اشوفه بعد شوي قبل لا انام ان شاء الله، شيء كذي. شزي كم مجسم باتمان شاري؟ تقريبا 450 شيء كذي. بديتك ساونا. Thank you. حركتيني حركتيني. بعد والله. You should watch it. I will. من صدقك راح اشوفه ان شاء الله. انا راح احاول اضبط يعني هالمكان هذا انضرب الصراحة عقب ال update اللي سويته، بس راح اغيره. فراح اخلي المجسمات هالصوب، بس بعد فترة راح اضبط لان بغير الطاولة. بشتري طاولات نفس هذه اللي عندي البيضة، وبشيل هذه وبضبط ال setup مرة ثانية، وراح يصير الوضع شوي احلى ان شاء الله. فهذا الحين مؤقت لين اشتري الطاولات ان شاء الله. واذا هذا راح اجيب باتمان واحطه هني. باتمان و Poison. احلى بالجسم عندي Poison. كم مجسم باتمان عندك؟ باتمان كبير واحد، صغير واحد، اي واحد، مجسم واحد. انا قلت ما راح اشتري مجسمات باتمان لانه وايد، بس باخذ لي واحد perfect بالنسبة لي. هذا اول ما نزل قلت this is the one، بس قلت هذا المجسم اللي انا ابيه، خذيته. يعني ما راح اخذ شيء حق باتمان خلاص، اركز على شغلات ثانية احبها. Poison والله Poison كاي موجودة، احلى figure حقها عندي. يعني ما اشوف واحد مضبوط. كان ودي اخذ شو اسمه ساكورا، بس خايس ساكورا. اوه انت ما تدري، ما تدري. هذه وينها؟ هذه Batgirl. اسالها كم مجسم باتمان عندها. ما شاء الله ما شاء الله. شوف كم مجسم باتمان عندها، ما شاء الله، لا اله الا الله. خسومه. ما شاء الله وايد. ساكورا، بس مو ساكورا مالتكم، ساكورا مالتنا تطلع برا. لا ساكورا مالت Street Fighter. ايه راحوا بس. وعليكم السلام تسفر، welcome. هلا هلا والله. لا ساكورا ناروتو مو ذاك الزود، ما له داعي. كنا شفت لها كم figure حلو بس ما ادري. بس لا ساكورا مالت Street Fighter. عاد صدق في لها فقرات حلوة. عاد ما ادري يجي يغير، خاف يروح علي. موجود عند شو اسمه سومي جرية وش اسمه ميدوريا. لا مو اخت ريو، متدربة عند ريو بس مو اخته. Welcome back كوتشي. الشمس شطحت واللون جميل والجو جميل، الاسم عجيب. شيزي شيزي، يلا متى تبلش الحمن من ون بيس؟ لا اخت دان، ساكورا اخت دان. اخت دان كا الحين اطلعهم. قصص الأطفال عظات صور. okay، حاول نشغلها بعد شوي. الحين لحظة، وين هذا؟ كحكاية فرحان. فرحان. من بين كل المخلوقات هذه الإنسان رحلتنا بذكاء بدأت ونمت حتى هذه سكرة أخت دان. هذا دان. Correction, she's training with Dan. She's not his sister. She's training. عبالي اخته، تصدق؟ انا مضيع عيل، طلع هو المدرب. حبيبي عشت ايامك. كفو كفو، يلا شد حيلك وعطنا رايك بعدين. الشيطان. اي تصدق طلعت شو اسمه متدربة عنده. انا مضيع عيل، عبالي اخته. ايه ضيعت مع شو اسمه، ضيعت مع King of Fighter. King of Fighter في واحدة نسيت اسمها، اخت ريو وبنت تاكوما. ضيعت هذيك اخته. صح صح صح، قاعد اقول انا شو السالفة، طلعت مضيع. صح، هذيك نسيت اسمها، طلعت اخت ريو هذاك. حكايات احكيها تموج بالالوان، حكايات ارويها بس انا شاهد، شاهد عيان، انا شاهد. ميسي ميسي، انا شاهد. يلا كفو كفو كفو. يا سوما good night. ويا سومي ساي، سومي ساي، سومي ساي. جمال الروح يوري. okay صح. Thank you for the correction. Thank you for the correction. يجعلها في الأمان، يبعد عنها الأحزان، ينسيها أيا كان يخفيها. يجعلها في أمان، يبعد عنها الأحزان، Focus. أيا كان يخفيها. فلة فلة. هو ما يبينون الفقرات حاطهم ورا. في دنيا الحنان بس لازم اعدل ال setup علشان يبينون مرة ثانية ان شاء الله. فقريبا راح اضبط ال setup وان شاء الله يكون الوضع احلى. Don't blame you mixing it up since Dan is the joke character of Rio. Okay. والله عجيب يا اخي، صدق انه joke بس عجيب. حيل حيل عجيب ريو. هذا دان badass ترى، والله صدق عجيب، شخصيته عجيبة، حتى ال fighting style ماله. في من Mr. Satan. ها في النوم سارونا؟ يلا it's okay it's okay، نوم العوافي و take care، no worries no worries. والله على قولتهم اليوم بث خفيف لطيف. يا هي سولف لي صدق صراحة، ما الومك سارونا، لا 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 بالعكس، take care، نوم العوافي يا رب، واحسن عشان تنامين مبكر وتقعدين مبكر. انا احتمال شي بعد شوي هم بعد اروح انام، لازم اعدل نومتي ان شاء الله. على قولتهم نشوف باكر، ممكن نشبك شوي مبكر ان شاء الله. ف take care. هيا يا حنين، هيا يا حنين. شيزي شيزي. I might buy Jin Kazama from Tekken. I might buy Jin Kazama from Tekken and Ryu from Street Fighter. حلو. Nice. I don't want to leave you. لا بعد كبدي والله سارونا، it's alright. No worries والله. Thank you والله، وبالعكس you made me happy being here وكذي، فلا don't worry. انا ان شاء الله شويه وتلقاني مسكر ان شاء الله الوضع تمام. لا تحاتين لا تحاتين يا سارونا. بعد كبدي والله. Don't worry. قصدك جن هذا؟ منار وتالا خذ ورمى، منار وتالا خذ ورمى أصدقاء. قصدي انا هذا نفسه، نفس المجسم ولا من شركة ثانية؟ في واحد ما ادري من اي شركة اللي يكون Devil Jin، كل شيء جميل، الغروب والشروق وفي هذا العادي. العليل، ضياء القمر في السماء والنجوم المساء، شمس الصباح والرياح والطريق الطويل، لون الشاطئ لون البحر أحلى في مدينة. بعد كبدي سارونا. والله بعد كبدي. لا تخليني اسكر عشان تروح تنامين. بعد كبدي والله. بعد شبزي. بلوط وعلقم شريرة على الأرياف. Maybe different and smaller. Okay. Okay. بس اسعارهم حلوه ترى، هذول الشركات اسعارهم حلوه وايد، بس حلوه. اذا you are buying like specific. كل شيء جميل، الغروب والشروق والهواء العليل، ضياء القمر في السماء ونجوم المساء، شمس الصباح والرياح والطريق الطويل، نجري نلعب نمرح نرقص نفرح في مدينة النخيل. فشيزي صدق الفقرات مكلفة وايد مو شوية، بس الحلو فيها يكونون غير بعدين وفي ناس تشتري، هذا الشيء الحلو فيها. شيء جميل جدا. في الغابة قانون يسري في كل مكان، قانون أهمله البشر ونسوه الآن، إخلاص حب دافئ، عيش فطري هادئ، لا ظلم ولا خوف ولا بعد كبدي سارونا، بعد كبدي والله. تحرجيني تحرجيني تحرجيني. بعد كبدي والله سارونا. ايش فيك ايش فيك؟ شنو drinking tea؟ شكل الفقرات كلهم عندك، عارف النظام هذا. عاد باكر المقابلة سارونا، باكر بيجون الساعة 6 المغرب.